Et bonsoir à tous. اليوم باش نصلحوا مع بعضنا devoir 2019 session contrôle. Donc باش نبداو بال exercice الاولاني. Donc ناخذ les propositions اللي عندنا ونشوفوا شنو قال. قال لك dans un algorithme récursif, la condition d'arrêt permet de changer la valeur d'un paramètre, de stopper les appels récursifs, d'appeler le module autant de fois dans son corps. قال لك لهنا ال condition d'arrêt est-ce que تبدل لك ال valeur تاع البارامتر، توقف لك les appels récursifs، ولا تعمل لك autant d'appels. Donc احنا لهنا مادام condition d'arrêt, donc توقف الخدمه، لهنا B. Le processus de partitionnement dans la méthode tri rapide, tri rapide اللي هي parmi les tris اللي موجودين عندنا في ال bac info. Tri rapide, le principe نتاعو est-ce que لهنا ال méthode اللي يخدم بها يديفيزي tableau en trois parties égaux، ولا يعمل fusionnement نتاع deux tableaux triés، ولا يشوف les éléments inférieurs à un pivot à sa gauche et les autres à sa droite. معناها ياخو pivot، الصغار الكل يحطهم قبل ال pivot واللي اكبر من ال pivot يحطهم بعد. Donc C هي ال réponse الصحيحه. هذايا ديما à partir من ال cours. قال لك لهنا l'algorithme qui permet de calculer factoriel d'un nombre est. نشوفوا les algorithmes، ديما ركز، ديما ركز. لهنا قال لك si n égale 0, factoriel باش ياخذ 0، وهنا عندي produit، معناها كان ياخذ 0 يولي غالط، donc هذا باش يتنحى. من بعد قال لي كان ال n supérieur à 1, factoriel ياخذ n fois fn fact n moins 1. Donc لهنا ياخذ appel، اما ما عنديش condition d'arrêt، واحنا في fonction récursive ديما لازم عندنا condition d'arrêt. Donc لهنا ايش عندي؟ عندي f ياخذ 1، نمشي من 2 حتى لل n، نقعد نضرب في les i. Donc ال réponse الصحيحه نتاعي هي C. اخر حاجه موجوده tour de Hanoi. Donc قال لك لهنا le nombre minimal de déplacement de n disques nécessaire pour arriver à l'état final est. Donc automatiquement ça sera réponse الاولى. هذايا ديما زاد تعرفها من ال cours ومن ال algorithme نتاع الخدمه نتاعك. Donc c'est A، هذايا الاولاني. L'exercice الثاني عطاك algorithme، ال algorithme اسمه quoi. اول حاجه قال لك donner type de retour نتاع ال algorithme تاعي. Donc لهنا عندي quoi خديت faux, donc automatiquement booléen. من بعد قال لك donner la valeur retournée par la fonction quoi، وعطاك l'appel نتاعها pour les deux cas هذوما. كل مره باش ناخذ t ونبدل ال cas. Donc ناخذ ال cas الاولانيه ونتستي بها. اش عندي؟ ديما يحسب ال milieu نتاعو اللي هو début plus fin div 2، ويشوف كان ال début اكبر من ال fin, alors ال quoi تاخذ faux. Sinon كان ال T de m égale ال a، ال a اللي هو البارامتر هذا اللي هو لهنا باش نلقاها 6. معناها احنا توا باش نلوجو على 6 في ال tableau. Donc لهنا قال لك اعطيني ال valeur retournée، ما قالكش اعطيني ال démarche، فهمت؟ Donc اذا كان تحب تعمل exécution ساهل على الاخر، نجمو ناخذو نعملو l'exécution نتاعنا. نقولو هذايا ال début وهذايا ال fin، باش ناخذ هذايا هو ال milieu ونقارن T de m égale a, égale a bien sûr, automatiquement ال cas الاولانيه باش تاخذ vrai. من بعد ناخذ ال cas الثانيه اللي هي هذه ونبدا نخدم. هذايا ال début، هذايا ال fin، هذايا ال milieu. نقارن ال milieu مع الستة نتاعي، مع la valeur 6، نلقى ال milieu اصغر، T de milieu نتاعي اكبر، اصغر plutôt من الستة. اش معناها؟ معناها انا في cas مانيش باش ندخل في ال sinon هذه، باش ندخل في اللي من بعدها. Donc مادام باش ندخل في اللي بعدها معناها باش نبدل ال début. شو يولي؟ يولي ال début لهنا وال fin لهنا. نعاود نحسب 10 معناتها ب les valeurs هذوما 5 و 6، هذا cas 5 وهذه cas 6. نعاود نحسب ال milieu نتاعي باش يجيني 5. Donc انا لهنا، donc باش ناخذ 10 شبيه 10 باش نلقاوه اكبر من 6. Donc باش ندخلوا في l'appel هذا 10 اكبر من 6، donc باش نبدلوا في ال fin يولي milieu moins 1. ال milieu نتاعي لهنا، ال fin نتاعي يولي لهنا. كان وصلت ال début اكبر من ال fin, automatiquement ناخذ la valeur faux. Donc هذايا recherche dichotomique. Donc قال لك شنو هو ال rôle نتاعها؟ نقولوا cette fonction permet de chercher كيما نقولوا la. Une variable ولا un entier A dans le tableau par la méthode recherche dichotomique. نمشيو l'exercice اللي من بعد، l'exercice 3. شعن قال لك le jeu des tours de Hanoi est un jeu de réflexion et ainsi de suite. باهي، هذا تنجم تقراه انت على روحك، انا juste تعطيني نفسر لك ال nécessaire وشنو حاجتك. Tour de Hanoi اللي العباد ما تعرفوش اللي هو نبدا عندي à l'état initial par exemple 3 disques في ال A وش نحب نهزهم لل B، وعندي دي عندي واحدة intermédiaire باش نخدم بها، tour intermédiaire نخدم بيه. انا l'état نتاعي نحب نهز من هنا لهنا، من ال A لل B، or que القواعد اللي عندنا ما نجمش نحط disque كبير فوق disque صغير. شنو نولي نعمل؟ تولي l'étape الاولانية نخلي les trois tours، نهز صغير par exemple نحطو لهنا. L'étape الثانية نولي نحي هذايا من هنا ونهز نحطو هون، يولي عندنا كان هذا. Donc شنو اللي نعمل؟ شنو اللي نرجع هذا لهنا l'étape اللي من بعدها، ومن بعد نهز هذا نحطو هوني تولي هكا، بعد نهز الصغير نرجعو لهنا puisque هذه فارغة، ونهز الوسطاني نحطو هوني نحطو هوني. هذاك علاش قبيلة كتبنا 2 n moins 1. علاش؟ احنا عندنا 3 disques، donc 2 à la puissance 3 moins 1 اللي هي 7. عندي 7 déplacements possibles. باهي، لهنا pour sauvegarder قال لك les différents déplacements des n disques، عطاك هو un algorithme، وانا توا قاعد نقرا في ال travail demandé. Donc pour sauvegarder les différents déplacements de n disques, on se propose d'utiliser un fichier d'enregistrement intitulé déplace.dat. قال لك أول حاجة proposer une déclaration d'un type enregistrement permettant de représenter un déplacement, sachant que chaque déplacement est caractérisé par un tour de départ ou un tour d'arrivée. Donc عنده حاجتين، وانا اللي قاعد نخدم بهم ال départ وال arrivée هما D و A وال intermédiaire، ce sont des caractères. Donc نجي tout simplement نجي لهنا par exemple نصنع TDNT نتاعي type، نجي نسميه مثلا انواع égal enregistrement فيه départ و arrivée اللي هما deux caractères. Voilà. ناخذ couleur اخر باش نصنع ال fichier نتاعي، fiche égal fichier انواع. باهي، الثانية قالك proposer une déclaration اللي هي هذايا، يلا حطيتها لهنا بال noir. نمشيو لل page اللي من بعدها. Donc في ال page اللي من بعدها اش قال لك؟ اول حاجة لهنا قال لك recréer l'algorithme تاع ال procédure نتاعك en portant les modifications nécessaires pour qu'il procède à la sauvegarde des différents déplacements des disques dans le fichier déplacement. Notez bien le fichier créé et ouvert le programme appelant. معناها ماكش انت باش تصنعو وماكش انت باش تحل. باهي، tout simplement نجم نرجع لهنا نوريك وين بالضبط. انت كل déplacement تكتبه في l'écran، ها هو déplacement d'un disque de كذا كذا، تولي tout simplement لهنا تحت تجي تعمل، تجي تصنع enregistrement اللي هو تابع type هذا. ناخو H point D reçoit D و H point A reçoit A، ونجي نقولو écrire في ال fichier نتاعي ال H هذاك. Bien sûr لهنا نجيو par exemple نزيد لهنا var F نتاعي fiche، تنجم تكمل تخدم. باهي، اللي بعدها شنو اللي قال لك؟ اخر حاجه قال لك عمل لي module يافيشي لي ال contenu تاع ال fichier هذاك. Donc نجيو لهنا، نجم ناخو zéro def proc afficher var f fiche. ال fichier نتاعي puisque باش يكون مثلا مسكر في ال traitement الاخر ولا حتى كان محلول، انا حاجتي باش نعمل ouvrir لهنا باش يرجع لي pointeur من الاول، باش نباركوري ال fichier نتاعي tant que non fin fichier f نتاعي faire. À chaque fois هو fichier d'enregistrement، donc lire من f h اللي هي باش تكون l'enregistrement نتاعي، écrire مثلا déplacement de h point départ à h point arrivée. En tant que سكر fichier، سكر ال module نتاعك. تنجم تجي لهنا تعمل TDO local نتاعك، تعمل لهنا h اللي هو l'enregistrement. Donc هكايا امورنا واضحة، نتعداو لل problème. Problème ساهل على الاخر. حضرت لكم ال correction باش من بعد معناتها هاي ال correction déjà موجوده، ما تقعدش تاكل لكم برشا وقت و ainsi de suite. فهمتوا؟ كان فما حاجه مش مفهومه معناتها تنجم تخلي لي commentaire. Sinon البارحه هكاو اخر ليل كملت سجلت ومنتجت وكل شيء، معناها ما bon plutôt ما لقيتش وقت باش نعمل montage، automatiquement فما اغلاط صارت نتاع déclaration، فما n moins un حطيتها n، مش مشكله معناها تصير الحاجات هذي. به sinon قال لك parmi les méthodes de cryptage utilisées pour crypter un texte message formé de caractères alphabétiques, on cite la méthode ou exclusif simple utilisant un clé de cryptage qui est une chaîne binaire. Donc لهنا chaîne binaire, donc لهنا déjà c'est une condition شبيهه représentée sur n bits، وال n bits هذوكم ال n هذاك يكون multiple de 7. باهي. Cette méthode consiste à réaliser les étapes suivantes. L'étape الأولانية. باهي أنا في بلاصة ما نقعد نفسر لك بال étape بال étape اللي هما ساهلين وواضحين وظاهرين، نمشي لك direct ناخذ exemple. هو l'étape الأولانية اش يعمل؟ باش ياخذ فسر لك بال exemple ديما ça sera mieux. هو خذا message l'exemple وخذا ال clé نتاعو، ال clé نتاعو اللي هو nombre binaire. ال clé لهنا اللي خذاه composé من 14 bits. باهي 14 bits، وهو اش قال لك في الفوق؟ قال لك راهو كل حرف ناخذ ال code ASCII نتاعو ونبدلوه في ال binaire يولي représenté sur 7 bits. Donc كي نحكيو على 14 bits لهنا نحكيو على 2 caractères، معناها رانا باش ناخذو بال deux caractères، وهو ما multiple de 7. Donc ينجم يكون 7 معناها caractère بركه، كيما نجم يكون 14، كيما نجم يكون 21، ainsi de suite. هو باش يزيد يحصرك. باهي واخدينا ال message، ال message نتاعنا لهنا احنا ما قلنا deux caractères، ال message نتاعنا فيه 5 حروف، 5 حروف ما يتقسموش بال deux caractères، معناها باش ناخو S A وبعد V O وبعد باش ناخو N، ما يقعدش عندي حرف. Donc هو l'étape الاولانيه اش قالك؟ قالك كملها de telle façon تولي تتقسم على ال nombre هذاك اللي هو ال nombre de caractères. Donc باش نكملها باش نزيدو des slash plutôt des anti-slash. باهي من بعد l'étape اللي من بعد اللي هو خذاهم هكا قسمها en des blocs كيما حكينا. L'étape الثالثة كل bloc خذينو 7 bits، donc كل bloc قسمو sur 7 bits،. وجمع ال blocs مع بعض، معناها هذوما عملنا لهم concaténation de telle façon ولاو 14 bits. 14 bits هذوكم نلقاهم نفس ال longueur تاع ال clé نتاعك. Donc مادام نفس ال longueur، باش يجي توا ي appliquer عليها ال ou exclusif. ال ou exclusif كيفاش تخدم؟ احنا ال ou exclusif حتى كي نعرفوه، معناتها اللي يقراو التكنيك ولا quel que soit ولا في l'informatique، شو عندي؟ عندي 0 و 1، بيناتهم plutôt XOR. L'ou exclusif يعطيو 1، اذا كان 1 كيف كيف XOR 0 يعطيو 1. كيبداو زوز كيف كيف، 1 XOR 1 ولا 0 XOR 0، هذوما يوليو يعطيو 0. كي نحكيو على 1 و 0 معناها نحكيو على vrai vrai، faux faux في ال booléen. باهي، هذيك هي ال méthode، هو اللي فسرها لك الفوق déjà في partie الاولانيه. كيفاش خذا؟ اجا تبع معايا، هونية 1، هونية 1، زوز كيف كيف، هما عطاو 0. هونية 0 0، هما عطاو 0، معناها نفس الحكايه. خذ انت هاو هذا 0 وهذا 1، ماهمش كيف كيف، عطاو 1. Donc شو عمل هو؟ ياخو كل وحده من هذم زوز حروف اللي هو ال bloc نتاعك، يعمل له exclusif مع ال clé نتاعك، طلعت له numéro، ال numéro يلصق فيه حتى لين نكمل الكلمة الكل. كي يكمل الكلمة الكل هذاك تسمى عمل ال cryptage نتاعها. Donc ال programme شنو طالب منك؟ ديما اقرا travail demandé. قال لك اول حاجة نعبي chaîne binaire non vide، ما تكونش فارغه، non vide représentant le clé نتاع ال cryptage ayant une longueur n multiple de 7 multiple de 7 et inférieur ou égal à 21. اش معناه؟ معناها يا 7 يا 14 يا 21، ما عنديش حل اخر. Donc crypter le contenu نتاع ال fichier initial.text ligne par ligne ونسجلو في un deuxième fichier final.text. باهي، notez bien راهو chaque ligne من ال fichier فيها texte ما يفوتش 36. شنو معناها ما يفوتش 36؟ معناها كل كلمة مكتوبة ما تفوتليش 36 حرف. 36 حرف، فما عباد خاطر باش تبدا، فما عباد تشوف les cas الكل، معناها في مخاخها تخمم بال les cas الموجودة الكل. Donc même les cas rares يشوفهم، خاطر كان فوت 36 حرف، كي نضربهم في 7، 36 في 7 باش يعطيوني 252 je pense، حاجة هكا. حلو calcul نشوفوها. Donc 36 fois 7، 252. 252، احنا نعرفوا les chaînes فيها 255 max. Donc باش ما يخرجكش من l'intervalle هذاك علاش حكى لك الحكاية هذيك. Donc مش حاجة راهي assez importante. Sinon le candidat n'est pas appelé à remplir le fichier نتاعنا initial. Donc محليها، سهلة على الاخر الحياه. Donc ال programme تاعنا يتطلب حاجات سهلة على الاخر. Donc لهنا باش ناخو نعمل procédure saisir clé، هي باش تعبي لي ال clé. ال clé اللي هو عبارة على chaîne ها موجود هنا. Donc من بعدها création تاع les deux fichiers، واحد منهم حاضر juste نسوسي، واخر حاجة هي transfert نتاعنا. Donc transfert نتاعنا من ال fichier initial باش نهز ال fichier final ونعطيه ال clé. باهي، donc عملنا saisir نتاع ال clé. هون هنا كي بدلت انا توا juste انا. Donc باش نعبي ال chaîne نتاعي، نقرا ال clé lire CH jusqu'à ال vérif نتاع ال chaîne نتاعي. Vérif نتاع ال chaîne نتاعي وال longueur نتاعها يكون 7 ولا 14 ولا 21، اللي هو entier باش يكون positif و multiple de 7 واقل من اقل ou égal 21. ال vérification باش نشوف اللي ال chaîne نتاعي binaire، donc 0 ولا 1، نقعد نقدم في ال i نتاعي حتى ال i يفوت ال longueur ولا b تخرج كعبه منهم faux. Donc وقتها ناقف ونرجع faux. Sinon هذوما les TDO نتاعهم، عندي لهنا vérification استعملناها ولهنا عندنا b و i. ال création نتاعنا، ال fichier الاولاني نعمل له associer بركه، ال fichier الثاني لهنا نعمل له associer و recréer، نبدا نخدم على روحي. باهي، ال transfert هو عبارة على شنو؟ باهي، سهل على الاخر، juste تبعني. ال X هذا اللي محطوط en bleu هو ال longueur نتاع ال clé نتاعي div 7، باش نخرج est-ce que نقسمهم des blocs نتاع حرف ولا زوز حروف ولا اكثر ولا ثلاثة حروف هما plutôt max. حليت ال fichier نتاعي initial، parcourit ال fichier tant que non fin fichier، قريت من ال fichier puisque texte chaîne، نقرا بال lire nl يهز لي chaîne كلها، و nl معناها nouvelle ligne اللي هي write ln اللي line new باش يهبط للسطر نتاعو. باهي، لهنا هذايا juste لحظة بركة. هذايا antislash. Donc tant que longueur نتاع ال chaîne نتاعي اللي قريتها من ال fichier mod X différent zéro، توا نخدم في اللي بال orangé. Tant que longueur نتاع ال chaîne mod X différent zéro، نقعد نزيدها des antislash لين تولي capable انها تتقسم لي en des blocs. باهي، من بعد باش ناخذ chaîne نتاع اللي باش نعمل فيها ال cryptage ناخذها فارغه، à chaque fois ناخذ ال bloc اللي هو طولو X، donc كل مرة ناخذ bloc طولو X ونفسخو من ال chaîne، باش نقعد ناخذ ونفسخ حتى لين ال chaîne نتاعي تولي فارغه. كل مرة ال bloc binaire، bloc bin هذايا هي ال conversion نتاع ال bloc هذاك لل binaire، bloc quel que soit حرف ولا زوز ولا اكثر معناها ولا ثلاثه. ولهنا عندي ال fonction XOR، سميتها هنا XOR، ما تنجمش تسميها ou exclusif خاطر déjà عندك ال ou ex عندك معناها حاضره. Donc à chaque fois CHC ياخذ CHC plus ال XOR ما بين ال bloc binaire وما بين ال clé نتاعي، اللي هو باش يشوف كان اي زوز حروف كيف كيف معناها deux chiffres 0 0 يحط 0، 1 1 يحط 1، sinon كان عكس بعضهم يحط 1، كان كيما بعضهم 0 كان عكس بعضهم 1. Donc كملت الخدمة نتاعي باش نمشي نكتب في ال fichier final، ويقعد هكاكا ي boucle ويكتب بعد سكر les deux fichiers اللي عندي. Donc نجي لهنا ال fonction اللي بعدها اللي هي باش ت convertir لي ال bloc هذاك en binaire. Donc تاخذ chaîne en paramètre، تاخذ chaîne en paramètre وترجع لي chaîne. حطينا initialement chaîne فارغة باش ن parcourir من الان حتى ال longueur نتاع ال chaîne اللي عندي en paramètre اللي هي ال bloc نتاعي. كل مرة ال X هو l'ordre نتاع CH 2 I، معناتها ناخذ ال code ASCII نتاعو، ناخذ CH 3 vide، باش نعمل répéter conv CH X mod 2. شنو معناها X mod 2؟ احنا باش ناخذوا العدد هذاك ونقعد نقسموه على اثنين ونلم les restes الكل. Les restes ديما في ال conversion نتاعنا les restes ديما يجيو اخر reste هو اول واحد باش يجيك في ال chaîne اللي باش تعمل لها concaténation. Donc صبيتو في R، قسمت ال X div 2 باش يقعد ديما يتقسم حتى لين يوصل l'égal zéro، ومن بعد CH 3 هي R plus CH 3 jusqu'à ال X نتاعي égal zéro. بعد ما كملت ال chaîne هذيك نصبها في ال chaîne 2، نزيد نلصقها على ال chaîne 2. علاش؟ خاطر ينجم يكون ال bloc نتاعي فيه حرف، هاي ال traitement نتاع تبديل حرف بركة، وهذا هي ال boucle اذا كان فيه اكثر من حرف باش يبدل لي زوز ثلاثة حروف يصبهم في CH 2، من بعد نرجع CH 2. بعد نمشي traitement تاع ال fonction XOR، XOR باش تاخذ chaîne وباش ترجع chaîne، نعطي CH 3 فارغ، ن parcourir ال chaîne نتاعي، نشوف ن parcourir CH 1 ولا CH 2 كيف كيف خاطرهم de même longueur، puisque ال clé نتاعي مثلا فيه 14، donc automatiquement ال bloc باش ناخذو بزوز حروف، donc شرط فيه 14 binaire. Donc اذا كان زوز كيف كيف نحط zéro، اذا كان ماهمش كيف كيف باش نحط un. كمل عبالي ال chaîne نتاعي نرجعها في ال XOR، وهاهم les déclarations تاع TDO نتاعنا. نزيد نهبط لك باش تشوف TDO الاخر، mais استعملنا فيه ال bloc chaîne و CHC، ال conversion نتاعي وال XOR. Donc هذا هو ال devoir، هذا خدمته، فهمتني؟ وتو نزيدو نصلحو باكثر devoir ان شاء الله.